السلام عليكم. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ هنعمل النهارده مع بعض طريقه الايس كوفي. بس هوريكم طريقه حلوه قوي للكوفي نفسه قبل ما نعمل الايس كوفي. تعالوا شوفوا هنعمل ايه. بس هنجيب علبه كده اهي، علبه فاضيه المقاس اللي انت عايزاه. هوريكم طريقه حلوه هتعجبكم. ممكن تعملوا بيها الايس كوفي وما تاخدش وقت معاكم، وممكن تعملوا بيها طريقه النسكافيه العادي هتعمل لكم فوم حلو قوي. انا هعمل كميه صغيره وساعات بعمل كميه كبيره، يعني انت على حسب ما تحبي. انا دلوقتي هعمل كميه صغيره بس هوريكم الطريقه. ادي العلبه، ادي النسكافيه. انا هاخد مثلا 3 4 معالق عادي يعني، وساعات بعمل البطرمان كله على فكره. يعني انت الطريقه دي هتوفر معاكي وقت كتير، هتعجبك والله صدقيني. هاخد مثلا 3 معالق. ادي واحد، اتنين، تلاته. وهحط قدهم ميه، ميه عاديه من الحنفيه. ادي انا هضربهم بالمضرب، لو انت عندك هاند بلندر عادي بينفع برضو. هضربهم بالمضرب واجيلكوا عشان الصوت. تعالوا بقى شوفوا انا عملت ايه. بصوا الجمال والحلاوه. بصوا عشان المضرب لسه فيه. بصوا ايه رأيكم بقى؟ ايه رأيكم؟ احلى ايس كوفي واحلى نسكافيه يتعمل بالطريقة دي. بصوا ده بقى يتقفل كده ويتحط في الفريزر. وقت ما تحبي تعملي ايس كوفي، تعملي نسكافيه سخن عادي، نطلعه، تاخدي معلقة في المج بتاعك وتحطي السكر اللي انت عايزاه. انا ما حطيتش سكر هنا صحيح، نسيت اقول لكم، عشان انا عامله دايت مش عايزه احط سكر. اوكي. انت تطلعيه تحطيه في المج بتاعك وتحطي معاه السكر، وتعمليه بالطريقه اللي تريحك. ايس كوفي تعملي نسكافيه سخن براحتك. تعالوا بقى نعمل مع بعض الايس كوفي. هنعمل كده، هنحط بقى معلقه كده مليانه. بصوا، بصوا الجمال والحلاوه. بصوا، بصوا، ايه رايكم؟ هحط معلقه مليانه كده، احط حته كمان عشان بحب الطعم ايه، باين كده. بصوا نقفلها بقى كده وندخلها الفريزر. تمام. ادي بقى الايس كوفي بتاعي. سوري، ايس كوفي اللبن كنت حاطاه في الفريزر. ننزل باللبن بقى. الله. ننزل بمكعب التلج. ناخد مكعب تلج. مش عايز يطلع. انا هحط واحد بس عشان المكعب عندي كبير كده. بصوا الجمال والحلاوة. هنشيل دي بقى. بصوا احلى واسهل طريقة ايس كوفي. نقلبه كده. بصوا الجمال بقى والجمدان بقى. الله الله الله. ايه رأيكم بقى؟ قولوا لي بقى ايه رأيكم في الجمدان والحلاوة. احلى طريقة ايس كوفي. عايزة اقول لكم حاجة صحيح، انا ما حطيتش سكر. انتوا اللي عايز يحط سكر، انا عاملة دايت. اللي عايز يحط سكر يحط السكر مع النسكافيه والميه، وبعد كده يعملها بالميه. اوكي. احلى طريقه اي كوفي عملناها النهارده مع بعض. قولوا لي ايه رايكم، وعجبتكم الطريقه ولا لا؟ طريقه سهله وجميله، مش هتندموا لو عملتوها. باي.